الحياة ألغاز تسلب منا الآمال، والحلم قد يغير يوما مجرى الحياة. السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد بخير كاملين ان شاء الله بالصحه السلامه وطول العمر ودي باغي شي حاجه يوصلها ان شاء الله. الموضوع اللي غنهضروا عليه اليوم احسن وقت ممكن نهضروا فيه عليه هو رمضان، لان علاش عنده واحد القيمه انسانيه وقيمه دينيه كبيره اكثر ما عنده قيمه علميه. في هذا التخصص هذا كتكون حياه المريض، وركزوا على انني قلت حياه المريض ماشي صحه المريض، مرتبطه تماما ومطلقا انسان اخر. هذا الانسان الاخر كيكون هو المتبرع بالدم. فكنشوف انا شخصيا في هذه الحاله اننا حنا كمخبرين تنديرو التحاليل هذاك الدم، او كاطباء معالجين وممرضين لهذاك المريض، كيكون المنقذ الاول ماشي هما هاد الناس هاد الاطر الصحيه، ولكن المنقذ الاول كيكون هو المتبرع بالدم. فديما زعما ديما سمعنا كنقولوا قطره دم كتنقذ حياة، وفعلا قطرة دم كتنقذ حياة، لأن الدم مادة حيوية كاينة غير عند الإنسان، ما غاديش نلقاوها في بلاصة أخرى، ما غنلقاوهاش في فارماسي ولا شي بلاصة أخرى، بالعكس من الدم كيولي هو الدواء للإنسان. فكأول مساج غنوجهو لهاد لا فيديو هو الناس اللي كيقولوا بأن الدم كيتباع. الدم ما كيتباع، ما كيتشرى، هذيك الفكرة غلطة بزاف. فاللي عنده هاد الفكرة هادي غلطة كنقول ليه كمل هاد لا فيديو حتى الاخر باش تعرف شنو هذاك الثمن اللي كيتخلص ديالاش، واللي عارف ومتاكد من بان الفكره ديالو ما غتبدليش وكيقول بلي الدم كيتباع، الناس كتبيع الدم، كنقول ليه عافاك هذيك الفكره خليها لراسك، ما باقيش تقولها للناس، ما باقيش تقول للناس ما تمشيوش تبرعوا بالدم حتى تحتاجوا الدم عاد سيروا تبرعوا به. فالناس كتسول على هذيك القيمه ولا التكلفه اللي كيخلصوا ديالاش، هذيك التكلفه ما كنعتبروش فيها الدم، لان الدم ما عندوش قيمه ماديه. الدم كيكون للمصلحة العامة للمسلمين، هادشي اللي كيتعارض مع الربح المادي. هذاك الثمن اللي كيخلصو الناس باش كيبغيو ياخدو الدم هو ماشي ثمن الدم في حد ذاته، ولكن ثمن ديال التحاليل اللي كيدوز منها الدم قبل ما ياخدو المريض، لانه ماشي كاع المرضى كيكونوا محتاجين الدم توتال، يعني كما خديناه من عند المتبرع كما غنعطيوه للمريض. والاحتفاظ بالدم فكيكون خاصو واحد الظروف خاصه باش نحتفظوا به، والمشتقات ديال الدم فعلى حساب كل نوع، كل مرض ديال كل مريض كيكون خاصو نوع خاص من الدم. هذا الموضوع ديال مشتقات الدم موضوع بوحدو اللي ما نقدروش نهضروا عليه في هذا لا فيديو حيت طوال بزاف، غادي يكون خاصه اون اوتر فيديو نقدروا نهضروا عليه في اون اوتر فيديو. التبرع بالدم كيتعتبر حلال في الشريعه الاسلاميه، لانه كيكون نوع من انواع التداوي اللي كنقضوا به حياه الانسان، وكيكون بلا شبهه ولو اننا نعطيوه لشخص غير مسلم، يعني كتكون انونيمه في التبرع بالدم. واهم حاجه هو ان التبرع بما لا يضر به عند الحاجه، يعني مثلا نهار تبغي تحتاج الدم ما تلقاش راسك حيت تبرعتي بالدم راك مرضتي. فمثلا مثال بسيط، مثلا شخص مريض بفقر الدم، يعني هو ما محتاج عايش بهذاك فقر الدم، ما محتاج يزيد ديك الساعه الدم، ولكن الا مشى تبرع بالدم غادي يشكل خطر عليه. كنقولوا يمكن فاقد الشيء لا يعطي، ولكن في هذه الحاله هذه كنشوفوا ان هذاك الشخص اللي عنده فقر الدم لو كان قدر في داك الساعه يعطي الدم غادي يعطيه، غادي يكون نتمنى لو انه ما مرضش في ديك الساعه ويتبرع للناس اخرين بالدم. يعني في هذه الحاله اللي قلت فقيد الشيء ماشي لا يعطيه، ولكن فقيد الشيء يعطيه ببذخ. فقيد الشيء هو اللي كيبغي اي شخص ممكن يكون ضحيه، توت بيرسون بوتيتر فيكتيم في واحد الوقت اللي ما عارفينوش. المرض ما كيعلمش، كيكونوش حنايا دايرين رونديفو مع المرض، شي حد مثلا لا قدر الله كتكتب عليه ان اكسيدون، شي فام اللي ما عليها ما بها مشات زعما بوغ ان اكوشمون عادي حتى كتلقى راسها في اون هيموراجي كيخصها الدم ولا تموت. في هاد الحاله هادي كيكون مثلا شي شخص دخل بوغ اون اوبيراسيون لي بسيطه كيولي محتاج الدم. هادشي علاش كنقولوا لا بلانيفيكاسيون خاص ديما يكون مخزون ديال الدم. حنا ما غاديش نستاينو حتى وكان داك الشخص مرض عاد نوضو كنقلبوا على الدم، عاد نوض نتا سير تبرع بشخص لشي واحد من عائلتك بالدم. ديما خاص يكون المخزون كافي ديال الدم، لو ستوك يكون كافي ديال الدم، لان ديما كيكون تزايد ديال الطلب، ما كنعرفوش شحال ديال الناس غادي يقدروا يمرضوا
فهمتي مع تزايد الطلب هادشي اللي كيخليه يكونوا فترات الخصاص. هادو قلت مثلا كيكونوا حالات مستعجله. من غير الحالات المستعجله كيكونوا حالات اللي فهمتي بروغرامي، بحال مثلا الناس ديال تصفيه الدم، الناس اللي كيكونوا كيديروا الدياليز اوتوماتيكمون بما انهم كيصفيو الدم كيكونوا بعض منهم كيكون محتاج الدم. كاينين الناس مساكن اللي كيكونوا عندهم سرطانات، فهاد السرطان شنو اللي كيخلي الناس محتاجه الدم؟ كيكونوا كيديروا لا شيميوثيرابي اللي هو العلاج الكيميائي. هاد الشيميوثيرابي علاش كنقولوا خايبه صعيب؟ لانه كيمشي كيستهدف الخلايا السرطانيه ديال الانسان وكيهرسهم، وما كيهرسش او ميم طون غير الخلايا السرطانيه، كيهرس كاع الخلايا. داكشي باش كنشوفوا الناس مساكن تيطيح لهم شعرهم وتيضعفوا وداكشي. ومن بين الخلايا اللي كيهرس باش كيوليو الناس خاصهم يزيدوا الدم هو الخلايا ديال الانتاج ديال الخلايا ديال الدم. منين كيهرسهم كتكون غير قابله للتجدد، فاش ما كتجددش يعني الانسان كيكون خاصو يزيد الدم. من غير لي كونسير نابورت كيل كونسير كاينين زعما الناس اللي كيكونوا مساكن كيعانيو اكثر هما الناس ديال سرطان الدم، لانه اصلا سرطان الدم شنو المشكل فيه؟ ملي داروا ليه تحليله وداكشي قالت لي الدكتوره قالت لي جابتي عنده السرطان. نزفات ليا جيت لهنا ل 20 غش، قالوا لي خصها واحد العمليه في ايطاليا نزل على النخاع العظمي. دابا كندخل لنا ل 20 غش كيزيدوا البلاكيت كيحبس الدم، كنخرجها برا العند ديال الدار كتنزف. ماما كتقول لي كلشي غيدوز مزيان، وانا كنشوف دموع في عينيها كيتزاحموا على مر الايام. مر الايام هي اللي دايزه عندي كل نهار، عمر الايام ما غادي تكون عاطاني كتر من الدار. كنشوف الطبيب اكثر ما كنشوف بابا، بغيت شي نهار شمشي تهدد بابا. دري صغير انا ما طلبوش مني الصبر، ما طلبوش مني الصلابه، كيفاش بغيتو الارض تعطيكم الا ما كايناش الصلابه. شعري طاح راسي ملس خيال بيض لازم حدايا، شفتو ما شفتوش وبجن راسي جلس. شفت كلشي كيجريو، بلوزه خضرا غاديه جايه عليا، والديا في القنت كيبكيو وانا ما فاهم والو، كنغوت ما كيسمعونيش. كما قلنا كاينين ديما ناس محتاجين الدم. كل سمعنا كنقولوا كل 10 ديال الثواني كاين شي واحد كيحتاج الدم. واحد من بين 10 ديال الناس اللي كيدخلوا للسبيطار كيكون خاصهم الدم. في لا نورمالمون باغ جور خاص من 1200 حتى 1500 مشتق ديال الدم اللي يكون عندنا، زعما اكياس الدم. يعني تقريبا 950 حتى 1000 متبرع بالدم اللي يكون في النهار. وهذيك منظمه الصحه العالميه الOMS اشنو كتقول لنا؟ كتقول لك بلي يا سيدي الناس اللي في الدول بحال المغرب، دول في طور النمو، خاص السكينه ديالها بكثر من 1% هما اللي يكونوا كيتبرعوا بالدم. اوغوزمون تنشوفوا بانه في المغرب في 2019 وصلنا للناس ديال 0.99% هما اللي كيتبرعوا بالدم، ولكن انا قلت اكثر من 1% هما اللي خاصهم يكونوا كيتبرعوا بالدم. في 2018 مثلا كما قلت هادشي تيبشر بالخير انه الناس ولات كتبرع بالدم. في 2018 كانت 321336 متبرع. في 2019 وصلنا 334510 ديال المتبرعين، يعني النسبة زادت ب4%. هادشي كما قلت كيبشر بالخير مع النسبة ديال 0.99% ديال المتبرعين. ولكن تزايد طلبات الدم هو اللي كيخلينا نطيحوا في فترات الخصاص. يعني التبرع بالدم خاصو يكون ديما كاين، خاص تكون عندنا الثقافه لا راسيوناليزاسيون ديال ثقافه التبرع بالدم. راه ما تنفيدوش غير هذاك الشخص الاخر، كنفيدو حتى راسنا. المهم زعما باش نزيدو ناكدوا هادشي، هو كانت دارت واحد ليتود فنلنديز، واحد دراسه فنلنديه اللي شنو داروا هاد الناس هادو، شدوا واحد 2682 ديال الناس، 88% منهم ناس متبرعين بالدم اللي بقاو غير متبرعين بالدم، شدوهم ديورون 6 موا ونشوفوا واش هاد الناس هادو نشوفوا نسبه الاصابه عندهم بامراض القلب، واش غادي شكون اللي غادي يكون عندو كثر. لقاو بلي الناس اللي كيتبرعوا بالدم كانت عندهم نسبه الاصابه بامراض القلب، نسبه الوفاه ونسبه الجلطات الدماغيه كانت اقل من عند الناس اللي ما كيتبرعوش بالدم. لان فاش تبرعوا بالدم مثلا فاش اوكا لا قدر الله كطريق شي حاجه الجسم ديالك تيكون موالف هذيك لا قرداسه باش يعوضها دغيا. وحتى كتكون لاميليوراسيون ديال لا سيركولاسيون سانغين، يعني الدوره الدمويه كدور مزيان. داكشي باش كنقولوا كنسمعوا الناس كيقولوا راه التبرع بالدم عنده دور ديال الحجامه. كنت عاوتاني حتى واحد ليتود اخرى على الناس نسبه الاصابه بامراض الدم لي كونسير اللي كيسموا لي لوسيمي، يعني اللوكيميات بالعربيه. هادوك شدوا كانت واحد ليتود ديال 1200 ديال الناس عاوتاني بحال هكا، خداو منهم ناس اللي متبرعين بالدم، لقاو بلي هادوك المتبرعين كانت نسبه الاصابه ديالهم بهاد امراض الدم قليله. وهاد ليتود هادي دارت دورون 4 سنين. كاين حتى واحد الظاهره اللي كتسمى لي موديليسيون. هاد لي موديليسيون شنو هي؟ ايما يعني الدم باللاتينيه، وديليسيون تخفيف.
بالفرنسي، يعني تخفيف الدم. فاش كنتبرعوا بالدم ديالنا سوا ديزون تيخفف دونك نسبه دونك لي غلوبول روج اللي هما الكريات الحمراء ولي غلوبول بلون تينقصوا. البلازما كتطلع، هاد البلازما هادي شنو فيها لي فاكتور دو كواغولاسيون، عوامل تخثر الدم. هاد بما ان البلازما طالعه يعني عوامل تخثر الدم فيها طالعين. فاش كتكون عندنا شي اموراجي ولا شي نزيف كيوصل ليه بالزربه، حيت كيكونوا كونسونطري في الدم هذوك لي بروتين اللي هما لي فاكتور دو كواغولاسيون عوامل تخثر الدم. نعطي واحد المثال لبزاف الناس مثلا اللي كيعانيو من لو بروبليم غاستريك، قرحه المعده. فاش مثلا انت تبرعتي بالدم لي بروتين ديال البلازما ديالك باقيين متركزين في الدم، يعني غادي يمشيو بالزربه للمعده، من المعده غادي تسد هذيك القرحه ديال المعده، حيتاش هاد البروتين هادو عندهم الدور ديال لا سيكاتريزاسيون، يعني كيسدوا لينا الجرح. بين الايجابيات عاوتاني ديال التبرع بالدم هو انها كينقص لينا الفوليوم ديال الحديد في الدم، حيتاش فاش كيولي عندنا الحديد بزاف في الدم كما كنعرفوا زعما غير بالعقل شيء اذا عزت عن الحديد انقلب الى ضده. فاش كيولي واحد الفوليوم كبير ديال الحديد في الدم هذاك الدم ديالنا تيولي بحال الا كيسيل، هادشي اللي كيخلي مثلا الطونسيون يطلع بزاف، تولي عندنا ديما اون هيبرتونسيون الفي، وكيولي حتى لو ريسك ديال الله يسلم الاصابه بامراض القلب. كتكون لوتوريزاسيون ديال الميدسان ديال انك تبرع بالدم فاش كتمشي لهادوك لي سونطر مهم، ولكن اون جينيرال كتبقى الناس اللي عندهم من 18 حتى ل 65 عام هما اللي كيقدروا يتبرعوا بالدم، اللي اكثر من 50 كيلو هما اللي كيتبرعوا بالدم. ما يكونش داير شي تاتواج ولا بيرسين جون واحد المده، ما يكونش فيها مثلا رواح ولا دوك لي زانفيكسيون. يعني اصلا فاش كنديروا هذوك لي بوش كنا كيداروا لهم واحد العدد من التحاليل، ما خاصش يكون شي التهاب مثلا التهاب الكبد بي ولا التهاب الكبد سي ولا مرض الزهري السيفيليس اللي هو واحد المرض كيتنقل جنسيا، ولا مرض السيدا عاوتاني. داكشي باش يعني راه قلنا هادوك لي بوش كنديروا لهم مجموعه ديال التحاليل. فالانسان عاوتاني حتى باش كيتبرع بالدم راه كيثبت حتى كيعرف راسو واش مريض بهاد الامراض ولا لا، حتى تخرج الريزولطا اللي صنعتوها ليه. ما يكونش داير شي كونسلطاسيون دونتير مشى لطبيب السنان جورون واحد مده. كل قطرة دم مني ومنك كتعتق روح، تنقذ حياة وانت على باله كنظنك عارف الدنيا كلها آفات كلها آفات. كل قطرة دم مني ومنك كتعتق روح، تنقذ حياة وانت على باله كنظنك عارف الدنيا كلها آفات كلها. زعما من مرتبط بالدم شنو كيكون خاص زعما ماشي حاجه ديك الساعه حتى تبرع بالدم زعما ما فيهش شي حاجه اللي لا انت مريض ولا ما غادي يدير لك ما فيهش حاجه. هذاك الفوليوم اللي كتعطي ديال الدم كما قلت كيتعود، خاصك غير تاكل مزيان، تشرب سوائل بزاف باش تعوض هذاك الفوليوم، تخلي داك الباسمون يستريح حتى 3 ديال السوايع، ما ديرش شي اكتيفيتي فيزيك اللي فهمتي اللي كبيره بزاف شي رياضه اللي مرهقه. وبالنسبه عاوتاني الناس اللي كيكنيو ما يكنيوش زعما بوندون 24 اور، لان هذاك لو طابا كيستيمولي كيخلي الدم يمشي بالزربه لي بومون تيبدا بحال الدوخه. بيرسونيلمون انا الحاجه اللي كتعجبني في التبرع بالدم بزاف هو ان شي حاجه اللي عطاها هذيك الله، شي حاجه زعما اللي حشومه انك ما تبرعش بها، شي حاجه اللي ماشي ديالك، شي حاجه اللي اصلا عطاها لك الله سبحانه وتعالى كتنفع بها الناس وكتنفع بها حتى راسك. بهادشي اللي قلنا زعما كتخفض نسبه الاصابه من واحد الامراض اللي ممكن تكون خطيره. وزعما من غير هادشي الله سبحانه وتعالى كنشوفو العظمه ديالو ان هاد التبرع بالدم كيتعتبر صدقه. كاين اللي مسكين ما بحالوش ما قادرش يتبرع بالفلوس، يتبرع غير بالدم ديالو، هي غير الصدقه بالمال اللي زعما ماشي بزاف ولكن لا تقارن مع الصدقه بالدم لانها غادي تكون اعلى عند الله سبحانه وتعالى والله اعلم، حيت هي سبب في الحياه. فهمتي؟ قلت زعما غير الصدقه بالمال يتقبلها الله بيمينه ويضاعفها 700 مره. تحسب لك عادي الا تبرعتي بالدم وحياتي واحد الانسان. كنقولوا من احيا فكانما احيا الناس جميعا، ذاك كيولي عندك اجر المجاهد. اغاثه غيث منهوب، كنقولوا ان الله يحب اغاثه اللهفان. كنسمعوا ديما في الابتداء ديك القصه ديال رجل سقى كلبا فدخل الجنه. عادي على حساب لك الا لقيتي قلب ديال انسان ماشي زعما بكيتي الكلب لقيتي قلب حياتي انسان بالدم بشي حاجه اللي عندك ما غتخلص عليها والو، غتمشي وغتبرع بالدم وغتفيد الناس وغتفيد راسك ولا شي حاجه زوينه. كنقول الناس عافاكم تبرعوا بالدم لان ما تصوروش حجم المعاناه اللي كيعانيوها الناس، خصوصا ان ديك السرطانات الدم كتقص
اطفال صغار كنحيو واحد الامل فيهم هما براسهم. ديك الناس اللي كيكونوا هازين الهم ديال انهم واش غادي يلقاو الدم ولا لا، غير حط راسك بلاصه واحد الانسان كيقول مع راسو الناس قادرين يعطيوني الدم، علاش ما كيتبرعوش؟ شي حاجه اللي ما مخلصين عليها والو، شي حاجه اللي عطاها لهم الله. يعني كنشوف راسي تخي اونتو ان تكون الناس كتموت بسبب فقط فهمتي ما لقيناش متبرعين بالدم. نتوما كلكم حبابي، فضلكم انا اليوم باقا معاكم، ما تنساونيش انا محتاجه لكم. ما تنساوناش ربي غادي يجازيكم، ابتسامتنا غتستمر بكم. شكرا ما غتكفيش في حقكم، الله هو اللي غيجازيكم.